احنا اكثر من 600 عائلة، فهمتني؟ نحبوا خويا ترخيص، فهمتني؟ نحبوا رخص يتنظم القطاع، نعملوا بانيدات واحنا مستعدين باش نخلصوا، فهمتني؟ الدولة شوف انت قداش من كرهبة انت كي تخدم وقداش في فلوس باش تدخل للدولة، فهمتني؟ وبالنسبة للماء راهو ساحة، عندنا citerne alimentaire، فهمتني؟ امورنا واضحة بالساحة، معناها ما عندنا حتى problème. وبالنسبة للماء زاد كيف كيف معاين وعنده اوراق وامور واضحة، زاد مش نخدموا بعلي هكاك احنا. نحب يسيبونا نخدموا، يعملوا لنا رخص، يعملوا لنا اي حكاية، patente، اي حاجة، المفيد يسيبنا نخدموا على ارواحنا. كاميون على leasing ناخذ فيها ب 80 مليون. 90. باهي. هذه ولا citerne تاخذها ب 5 مليون 600، انا واحد من الناس ما اخذها ب 5 مليون 600، وعندي كمبيالات نخلص في ال leasing يعني. وعندي عائلات وعندي امي عندي بابا عندي عرسي انا العام الجاي. لو انا كي باش تفك لي انت citerne انت وتفك لي كرهبتي باش نخدم انا، باش ناكل خبز انا، فهمني؟ باش ناكل خبز، ما باش نضطر انا باش نعمل حاجات انا ولا نمشي في ثنيه ولا في ثنيه غالطه معناها. عندنا نتاع citerne، عندنا معامل نتاعنا تخدم فيها تونس المعامل، فهمتني؟ بالترخيص نتاعها وصحيا نعبوا فيها يا زيت زيتون يمين، هذاك نوعين عندنا منه، وعندنا citerne inox زاد كيف كيف ناقصين كان ترخيص، نعبوا عندها الماء زاد كيف كيف عنده ترخيص والتحاليل عنده. المشكلة ما عندناش حتى المشكلة نتاعنا الترخيص. والمواطن.